السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. जनाब पीर जुल्फ़िकार नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह की आखिरी लम्हात आप भी मुलाज़ा फरमाएं। الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.